الرقاق الحلو، الرقاق الناشف ده هنعمله صينيه رقاق حلو ازاي؟ بصوا يعني بدل ما نعمله لحمه مفرومه هنحشيه مكسرات، زبيب، جوز هند، الكلام ده كله. ايه بقى هنعمل فيها ايه؟ عندي هنا لبن عايزة اسخنه كده سنه صغيره عشان يطري لي بسرعه الرقاق، فهاخد لبن اسخنه. تمام، ممكن اعملها في صينيه بايركس وممكن اعملها في صينيه مدوره. خلاص يا انت تعبش نفسك، خلاص خلاص هعملها هنا. ممكن اعملها كده واعملها كده. دي كده تقضي، كده تقضي. فين الصينيه الاكبر من دي؟ اهي ناخد الاكبر شويه عشان تبقى ايه مرتاحه فيها، عشان لسه هقطعها. هاخد هنا بقى اللبن ده هسكره، هحط له قولي كده كوبايه ربع سكر، يعني نص كوبايه، كوبايه الا ربع، يعني حسب ما بتحبي الحلاوه بتاعتها. احنا مش حلاوه لا، بس هي حاجه مسكره، فهتاخد قولي كوبايه الا ربع، قولي كده ماشي. ايه تاني؟ حسب التحليه اللي انت عايزاها. عندنا سمنه، عندنا زبيب وجوز هند، ده الموجود عندي. عايزه تزودي سوداني، عايزه تزودي مكسرات، عايزه تزودي اي حاجه انت، الحشوات الحلوه زي ما انت عايزه. عندي قشطه والسمنه طبعا، الوش بقى في سكر بودره وفي عسل نحل، عسل ابيض، فزي ما انت عايزه. تمام. عايزه ايه؟ عايزه فرشه يا شباب، عايزه فرشه وكبشه، كبشه كبشه مش كبشه. طب عايزه فرشه وكبشه، ممكن نستعمل دي هي بعضه. يبقى انا هنا حاطه ايه؟ اللبن معاه السكر. تمام، هاخد صينيه، انا هشتغل في الصينيه دي. تمام، هاخد صينيه اكبر منها شويه، هروح حاطه فيها قولي كده قولي كوبايتين لبن، قولي كوبايتين لبن عشان بس ما وسخش اللبن كله. وبعدين حاضر، ابتدي فرشه ميرسي، نغسل بالكم، احط بس هنا سيح السمنه كده، ما سيحهاش قوي خلاص اطفي عليها. هاخد بقى الرقاقه واروح منزلها في اللبن، وادهن سمن بوفره. الصينيه اصلا مدهونه سمنه لازم، ماشي. هنحط لها من الجلابه وحتى لو كنا ايه زياده، ماشي. وادي الرقاقه الثانيه، هنزل كده، هي ما بتاخدش اكتر من كوبايتين لبن وسمن كويس. حاضر وكده ماشي. حاضر، ثواني بس، حوالي اربع رقاقات، وخلي اللبن فيها بوفره كده، يعني ما تصفهاش من اللبن كويس لا. وادي الرابعه عشان بس هكمل بعد كده ايه لوحدي. تمام كده اهي، وهروح حاطه زبيب وجوز هند واي مكسرات عندك، يعني خليك في المعقول كده. تمام، وابدا اكمل بقيه الرقاق. اخد المكسوره الاول كده واكملها. بص بقى انا كده عملت ايه، هحكيها من تاني. دي المستويه لسه، اصبر عليها شويه. احنا هنا عملنا الرقاق، بليناه بكوبايتين من اللبن، وحطينا اربع رقاقات بين كل طبقه وطبقه مسحه من السمن، حطيت بعد كده في وسطيها مكسرات جوز هند، زبيب، سوداني، اي مكسرات عندك، وكملت كمان اربع رقاقات من فوق وحطيت عليها شويه سمنه وسبتها شويه صغيره. بص طريت، طريت ازاي؟ ابدا ان انا اقطعها كده. بسم الله الرحمن الرحيم. بتسيبيها شويه، ما تقطعهاش وهي ناشفه، يعني في الاول بتلاقيها ناشفه كده، بقى شويه تلاقي اللبن ده شربته، عشان اللبن دافي حلو جدا فيها. تمام، ثبتي كده بالصباعين وبعدين تروحي ايه قطعه عشان ما تتجرش معاكي. نحط عليها بس حتت قشطه كده على كل واحده، او يعني مش عايزه بلاش، ممكن كفايه السمن اللي فيها تبقى حلوه برضو. وممكن هنحط قشطه بره دي بره، يعني ممكن على الوش بس كده.
تمام كده. هوريكي بقى ايه بعد ما استوت، دي هدخلها الفرن على طول دلوقتي، وبعد ما استوت كده هدخلها بقى الفرن. طبعا ما بتاخدش 10 دقايق، تمام؟ تطلع بالشكل ده، قولي ربع ساعة بالكتير بتاخد الشكل ده. ببدأ ان انا اطلعها في طبق، ماشي؟ بعد ما اتحمرت كده، وارش عليها يا سكر بودرة يا عسل ابيض كتقديم، ومش كتير يعني، خليها كمية قليلة قوي، ماشي؟ وممكن نقدمها زي ما هي كده، من هي فيها السكر بتاع اللبن، تمام؟ فانا ممكن اعمل شويه كده وشويه كده، يعني ايه؟ اخد دلوقتي بس كده مصفه مصفه، مش مصفه صغننه، مش مصفه صغيره، عايزه بس ارش على وشها. ممكن ناخد ده، طبعا ممكن نحط قشطه تاني كمنظر. وقعتي، شكرا. يعني ممكن تحطي القشطه تخليها على الوش، فانا هحط بس حته عشان احط لها عسل ابيض، والسكر بودره مش هحط لها، تمام كده. واروح حاطه لها عسل ابيض قليل مش كتير، مش عايزينها مسكره قوي، او زي ما تحبوا طبعا. بس انا مثلا هروح مقدمه الطبق نصه في العسل والقشطه، ونصه في السكر البودره.